Attends. Donc toujours la suite pour la création de bilan, donc révision de la compta générale, le bilan. Avant de prendre la troisième application, qu'est-ce que ça veut dire? Le bilan. كيفاش كنديرو دونك عطينا داكشي اللي عطينا شنو هو لو بيلون كيسكو صافي لو بيلون شنو هو الكليساج شنو هو البيلون شنو هو الفولار شنو هي لابرو شنو هو الفولار ça c'est un moyen pour l'écriture c'est un moyen pour porter dans ta tête donc voilà c'est quelque chose pour d'habiller dans les hôpitaux ou bien dans les écoles et ainsi de suite. Le bilan, qu'est-ce que ça veut dire? Qu'est-ce que le bilan? C'est un tableau. Je connais qui c'est. Oui, c'est un tableau. C'est un moyen. Donc voilà, c'est un tableau. Le bilan, c'est un. Et la forme d'yellow, avec le d'yellow, c'est un tableau. Donc avec le tableau, qu'est-ce qu'il présente? Qu'est-ce qu'il قدم لينا؟ اشنو علاش حنا كنحتاجو هذاك لو طابلو شنو كنديرو به الباسي هي شنو هو هذاك الباسي شنو هو لا شي حاجه مهمه بلوز امبورطون كو هكذا كنكونترولي واش لا دابا غادي نقولها لا troisième ولا لا quatrième fois mais il faut le enregistrer chez vous c'est voilà c'est un tableau qui montre quoi ماذا؟ لا سيتوياسيون هذه مهمة لا سيتوياسيون ديال لونتربريز ou bien la société ça dépend la situation est-ce que راهي فاش قلنا ديك لا سيتوياسيون واش هي مريضة ولا شوية ولا صحيحة ولا مريضة شنو هي فيها الكريديات كيسالوها الناس صحيحة لاباس مخلصة الكريديات ديالها مخلصة لي زوفريي هذا دونك فوالا ما عندهاش لي شارج كبر من لي برودوي حيت عندنا دونك ملي تنقولوا حنا لو بيلون كنخدموا بهذاك لو بلان كونطابل داكور هاد مونطر لا سيتوياسيون دون لونتربريز كومون كيفاش غنمونطريوها هاد الطابلو اللي كيبين لينا الحاله ديال هاد المقاوله واش هي اون بيرت او بيان اون بينيفيس واش هي خاسره ولا رابحه مي كيفاش عن طريق ماذا دابخي ماذا دابخي d'après l'actif et le passif, d'après les ressources, le passif et les emplois, l'actif. Donc pour prendre cette ressource et cet emploi, qu'est-ce qu'on a besoin? On a besoin des détails. Un artiste il a juste il a علاش غادي حطينا هنا وكيفاش غادي نقسناها ولا ما فهمناش باسكو هذاك لو بيلون كي مونطر لا سيتوياسيون دون لونتربريز فوالا دابخي لي ريسورس اي لي زومبلوا شنو هما لي ريسورس هما الموارد اللي انا غيكونوا عندي جو سي با عندي انا واحد راس المال جمعتو دابخي واحد لي غيطاج ولا جو سي با ولا واحد لونطرانت ديت واحد الكريدي اي اش غندير بيهم عندي واحد الفلوس واحد الريسورس هذوك الفلوس اش غادي ندير بيهم هنا دونك هذاك المصدر ديال هذوك الفلوس كنشدهم انا وكنفرعهم باش كندير انا واحد المقاوله دونك كومون بروندر هذا باش حنا ملي غناخذ مثلا هاد التروازيام ابليكاسيون غنلقاو الصعوبه علاش هادي حطينا هنا وحطينا هنا ملي قلنا حنا هذاك لو بيلون هو سي ان طابلو كوم سا افيك دو كولون هنا عندنا لي زومبلوا اللي هي لاكتيف هنا عندنا لي ريسورس اللي هي الباسيف اذا هنا عندنا واحد الارقام هذوك الارقام ما كنجبدش حتى شي حاجه من راسنا حنا عطاونا فوالا لو برينسيپ ديال هذوك الارقام قالوا لنا واحد الارقام غيكونوا في هذه الجهه وواحد الارقام غيكونوا في الجهه الاخرى عندنا 3 chiffres dans la partie de l'actif on a d'autres 3 chiffres dans la partie de passif اذا هذاك لو بلان كونطابل كنعتمدوا على واحد 5 ديال الارقام بعدا ارقام هكذا عطاوهم
سموهم les classes. On a classe 1 كيجي في الباسيف. classe 2 كيجي في l'actif. classe 3 كتجي في l'actif. classe 4 كتجي في الباسيف. وكلاس 5 كاينه فيهم بجوج. باش نعرف انا شنو هي كلاس جوج وثلاثة وربعة وخمسة toujours d'accord il faut apporter avec vous هذاك لو بتي لير هذاك لو بلان كونطابل باش نعرفوا حنا مثلا غيتعطانا لاكاس واحد الفلوس حطيناهم في لاكاس واخا دونك هذوك الفلوس اللي حطيناهم حنا في لاكاس يولي شنو نحطهم في لاكسيف ولا في الباسيف ما عرفتش شنو انا مبتدئه يلاه غنقرا لكم انا ما غاديش نعرف اذا باش نعرف انا هذوك الفلوس اللي حطيت في لاكاس فين غادي يتحطوا واش في هاد لا بارتي غوش ولا لا بارتي دروات دونك جو في بروندر هذاك لو بتي وليبر اللي سي لو بلان كونطابل ونشوف قالوا لينا حنا قراونا قالوا لينا رقم جوج خصها تكون بلاكسيف شنو هي رقم جوج هي لي زيموبيليزاسيون كيسكو سافي دير لي زيموبيليزاسيون tout ce qui est équipement, tout ce qui est marchandises, tout ce qui est client, tout ce qui est trésorerie, actif, la banque et la caisse. D'accord. Galolina, classe, donc voilà pour la partie de passif. Maintenant, trois chiffres. On a le 1, on a le 2, le 4, on a le 1. Donc voilà, là c'est les capitaux. راس المال ديال المقاولة. راس المال كيكون في كلاس واحد. إذا ملي غنجي نشوف أنا مثلا عندي واحد سمية دونك سي با كو كابيتال غنشوف داك الكابيتال واش هو عنده رقم واحد ولا رقم جوج ولا ثلاثة ولا إذا أنا رقم واحد أوتوماتيكمون غنجي نحطو هنا. غنجي نلقى الفورنيسور هذاك اللي تنتقد عنده أنا شنو سميتو هذاك سي لو فورنيسور دونك هذاك البائع اللي هو لو فورنيسور شنو الرقم كاين ما عرفتش أنا باقي يلاه دابا مثلا ملي غناخدو هاد لابليكاسيون جو سي با فين غنحطو إذا أنايا je vais prendre هذاك le plan comptable ونشوف الفورنيسور هنا رقم واش هو في رقم 3 غنحطو هنا في رقم 4 نحطو هنا et ainsi de suite. إذا ما غنديرو حنا aucun effort seulement on a bien d'accord suivi les étapes pour enregistrer les données خاصنا نعرفو غير المراحل باش نسجلو المعلومات اما اننا غنديرو شي مجهود من راسنا لا غتعطينا واحد لابليكاسيون دونك كوم ان بتيت تكست ولا ان بتيت باراغراف هذيك الباراغراف غنقراوها مزيان وغادي يقول لك رتب لي هذا هنا ورتب هنا كاينه واحد الحاجه ما عندناش غادي يقول لك جبد لي مثلا هذا اش من قيمه عنده او لا هذا اش من قيمه عنده الحاله اللي جات واحد ليطاب اخرى من وراء هذا قالوا لنا بان هذاك لو بيلون فيه واحد لامبورطونس دونك واحد لوبليغاسيون كو في الاخر ديالو خاص المجموع ديال هاد المعلومات اللي عندنا هنايا كيساوي المجموع ديال هادو يعني الطوطال ديال لاكتيف او ديال لي زومبلوا خاصو يساوي لينا الطوطال ديال لي باسيف او لي ريسورس غنشدو هادو ونحسبوا هادو دونك الا لقينا واحد انيغاليتي سيتادير غير متساويين داك الساعه غنخدموا واحد العمليات ديال زائد ولا ناقص صديقو اشنو هو عندنا حنا في هذاك لو بوزون Vous avez compris. Donc, pourquoi hier, quand on m'a demandé d'accord de trouver la somme de le capital, quand on a les emplois, on a les emplois, d'accord. بالنسبة les ressources, on a معلومة واحدة ديال l'emprunt باش نلقاو الكابيتال. إذا باش نلقاو حنا داك الكابيتال، فوالا دابخي هذه علاقة دونك هذيك العلاقة خاصة نلقاو توتال اكتيف ايكال شنو هي التوتال اكتيف راه المجموع ديالهم ديال سي 2 زائد سي 3 شنو سي 2 كلاس جوج يعني جميع المعلومات ديال كلاس جوج جميع المعلومات ديال كلاس 3 جميع المعلومات ديال كلاس 5 خاصهم يساويو لينا المعلومات ديال كلاس 1 المعلومات ديال كلاس 4 و ainsi de suite. Vous avez compris? Est-ce que vous avez compris ou non? Donc دابا ملي غنعطيكم هاد لابليكاسيون حتى شي واحد يقول لي علاش حطينا هذه هنا وكيفاش غنديرو ليها هنا داكوغ باش ندوزو ليطاب اخرى حيت هذا غير كومون دي غير واحد التعريف ديال لو بيلون مي لو بيلون الا عقلتو من قبل اش قلنا حنا راه اخر حاجه كدار هي لو بيلون خاصنا الجورنال خاصنا الكرون ليفر خاصنا الكرون شيماتيك خاصنا البالونس عاد كنجمعو هاد لي دوني كاملين وكنستنتجو البيلون حنا سبقنا هو الاول باش نعرفوا حنا علاش خدامين علاش غنديروا الجورنال علاش غنديروا الكرون ليفر علاش غنديروا البالونس باش نحسبوا هاد البيلون علاش بغينا هاد البيلون pour montrer la situation de l'entreprise علاش بغينا نعرفوا لا سيتياسيون دو لونتربريز باش نعرفوا ديك المقاوله واش هي بيرت
خساره او بيان بينيفيس ربح. علاش بغينا نعرفوها خساره؟ باش نخلصوا الدوله صغيره. علاش؟ لان الدوله قبل ما حنا غنديرو ديك المقاوله ضروري كنصايبوا واحد الوراق، كندوزو من واحد المراحل. شنو هما دوك المراحل؟ هما لا كرياسيون ديال لونترو. فين كنديروهم؟ كنديروهم عند واحد الفيليسير ولا عند واحد الكونطابل. شنو كنديرو عنده؟ كنديرو عنده واحد لو ستاتيو. هذاك لو ستاتيو اش كيعطينا فيه؟ كيعطينا فيه دونك فوالا هذوك لي دوني ديال لونتربريز. كيسو سا فو دير هذوك لي دوني ديال لونتربريز؟ هما فاش كناخذو حنايا قلنا الار سي كيعطينا الرقم ديال السجل التجاري ديال ديك المقاوله ديالنا، كناخذو لا باتونت، كناخذو لا سي ان اس اس، اي كناخذو لياس. كيسكو صافي ديال لياس؟ هذيك لياس هي باش غنقراو هاد لا سيتياسيون ديال لونتربريز بور كالكولي لياس. حيت حنا منين غنجيو هذيك لياس؟ واش غنعرفو دابا حنا قلنا هذا كيساوي هذا. هنايا حدا الواحد كاين واحد الرقم سميتو 19 سي لا ريبريك 19. هذاك الريبريك 19 هنا كتكون ريزولتا نات ديكزارسيس. واش هذيك الريزولتا نات ديكزارسيس لقيناها زائد؟ اذا المقاوله حققت واحد الربح. هذاك الربح اللي حققته المقاوله كنخلصوا عليه حنا واحد البورسونتاج كتحدوا لينا الدوله. ملي كنمشيو حنايا هذيك فوالا لي زادمينستراسيون ديال لامبو تقول لنا فوالا واش غنخلصوا فيه 30% او 10% او حققنا خساره واش غنخلصوا ولا ما غنخلصوش. مي ديرنييرمون كيقول لك واخا سيدي تخسر غادي تخلص واحد الكوتيزاسيون مينيمال، كتخلص واحد النسبه كومون دي دنيويه اللي هي كتحدد واحد القيمه ديال 3000 درهم العام. واخا انت خاسر، واخا ما غتمشي ديري من وراك بان هذاك البيلون اللي هو كيمونطخ لا سيتياسيون ديال لونتربريز انه رياليز واحد لي ريزولتا اللي هي نيجاتيف اللي هي سلبيه. دونك كون سو كالا انا سيدي راه ديك الوراق انني خاسره. قال لك اسيدي واخا تخسر غتساهم مع الدوله بواحد القيمه ديال 60000 ريال العام. ربحت انا 2 المليون، هذيك 2 المليون غتوصل 30%، 15%، 10%، صا ديبون البورسونتاج و لاكتيفيتي اللي كندير انا. هذاك كتحدو لينا ليطا. اسكو vous avez compris؟ Donc vous avez compris. ملي غنديرو دابا حنا هاد لابليكاسيون pour montrer le bilan نشوفو شنو غنحطو هنا وشنو غنحطو هنا. فاسيل ما كنت واحد بغيتي ما نبغي باش تكون مقيمه باش انا رابحه مثلا. انا باغ اكزومبل جيت نقلب لقيت راسي رابحه 50000 درهم العام. الكونطابل قال لي راه عندك واحد الربح ديال قلت له نقص لي شويه مداخيل نقص نحولها مثلا 30000 درهم ونخلص الدور. هاد 30 ماشي هادي راه ربح ديالي. هاد 30000 درهم كنخلص على واحد البورسونتاج 30%، 20% ما عرفناش كيديروا لك غير 30 كينقصوا شنو كومون كينقصوا لك شكون هما. الكونطابل. لا ماشي هما ما عندوش الحق، نا با لو دغوا. الا طلبتي منو نتيا اللي هو داكشي اللي كيحطوا لك هو قبل ما كيدوز شي حاجه تيعطيك كيقول لك فوالا شوف راه فوزافي اون بينيفيس دو و فوزافي اون بارت و فوزافي اون ايغاليتي. واش بغيتي تخلص على هاد الارباح؟ وي لا نقص ليا منهم لا زيد ليا فيهم. هو ما الا با هو راه شكون هو واحد السيد خدام عندك. هذاك الكونطور راه خدام على هذاك السيد اللي حط عنده الدوسي. هو الا با لو واحد الكاشي اللي كنتي دونك ما انه يدير شي حاجه فاش غتمشي تخلص راه انت اللي كتسمي كتكاشي. تشوف واحد بحال شي حاجه كيفاش داكشي اللي راه لا بليبار اللي قلتي لي انت النهار كاين اللي ما كيخلصوش، ما كاينش واحد ما تيخلصش. كومون كيكتبوا بحال دابا بحسي جوج ديال المليون كديري غير مليون باش مازال ماشي كيبغي غير كيدير دابا شوف ديال بصح. الله قلتي بسم الله نهار تدخلي وبدا يقول لك راه هي حمراء ولا ديري حمراء. الناس كيجيو عندك الضرائب كتقول لهم انا ما راه والو ما دعت والو وبقى تتبيع. راه تخدمي فيها تقول لي هادو سون دي سكري ديالهم كل ما عرفتيش علاش. عرفتي مثال باغ اكزومبل دابا كاينين دي سوسيتي كيخدموا نوار داكوغ كيخرج مصاريف نوار. انا مثلا مشيت لقيت بيسي فرصه مشيت عند واحد السيد كيريباري لي بيسي لقيت عنده واحد كيقول لي هذا راه واحد السيد بغى يبيعو مثلا هو كيدير 3000 درهم او لا كيدير راه بغى يبيعو غير ب 2000 درهم ما نبروفيتيش غناخذ دابا ديك 20000 40000 ريال باش نشري داك البيسي راه ما خديتش عليها الفاكتوره. اذا ما خديتش عليها الفاكتوره سي طالع بالنسبه لي انا راه خساره. علاش؟ حيت لي زاشا دابا الشركات لا بليبار ديال الشركات الكبار تيقول لك لا سيدي كيجيبوا مثلا لا بليبار الصباغه والنجاره وكذا داكور تيديروا لابال شوف المينيزغي وهذا تيقول ليه سيدي تعطيني الفاكتور عرفتي علاش باش يطلعوا المصاريف. اذا باش غيجيستيفي انا غنقول لهم
مثلا شريت 10 ديال البيسيات ب 2000 درهم ما غير باش شكون اللي قال لي ما شريتش 10 البيسيات فاك شنو هو الدليل داروا غير الفاكتوره اللي بعثت 10 كتعطي غير 5. نو روغاردي دونك هذوك الناس اللي كيقولوا لي نقصوا لينا ماشي غير هكذاك حيت هو عارف راسو راه خدا شي حوايج اون نوار دابا هذوك الحوايج اللي هو خداهم اون نوار راه التبيات ديالهم خاسر فيها حيت هذيك الساعه كتكون لاكشا ملي كنشريو التبيات كتكون بعيده علينا كتسمى التبيه غير في الشعر دونك منين التبيه انايا ضايع فيها ما فيها باس دونك كتقول ليه نقص ليا شويه مثلا شي حوايج حيت راه بصح راه خايت شي حوايج اون نوار دونك فوالا باش ما طيحش انت داكشي اللي خديتي فيه داكور حيت هو دابا هاد البيلون مهم نشرحو شويه باش نديرو لا ليزون ما بين هادشي اللي قالت مع هاد البيلون دابا قلنا الشركه بيلون ياك هذاك البيلون كي مونطر لا سيتياسيون دي زونتربريز هاد واحد وجوج وثلاثه واربعه وخمسه وسته هاد الارقام كيتسموا لي كونت دو سيتياسيون لي كونت دو سيتياسيون ديال لونتربريز كاينين واحد جوج الارقام اخرين اش كنديرو به هذا سميتو بيلون كاينين حاجه اخرى سميتها سي بي سي شنو هي السي كونت لي كونت حساب بي برودوي برودوي شنو هما لي برودوي مداخيل هما لي غوسيت شارج هما المصاريف دابا هذا طابلو اخر كيدار عن طريق ماذا دابا هذا كيدار عن طريق لي ريسورس اي لي زومبلوا عن طريق داك المصدر ديال الفلوس ديالنا كنشريو به التجهيز كنشريو به المحل كنقادو به لا سيتياسيون ديال لونتربريز اما هاد الطابلو الثاني اللي حتى هو بحال الاول غير السميات كيختلفوا هذا كيتسمى بيلون هذا كيتسمى سي بي سي هذا هو غنخدمو دونك هاد سي بي سي كونت دو برودوي اي شارج فيه جوج ديال الارقام فيه رقم 6 ورقم 7 وقفنا هنا 5 وقفنا حتى 5 ديال الارقام اذا الرقم اللي تابع 5 شنو هو 6 هاد 6 كتسمى شارج بحال هكا شارج هاد شارج شنو هي 10 هي شراء تبعي شارج فيها راه شراء برودوي 7 شنو هي 7 برودوي هاد برودوي شنو هي البيع رقم 7 هو البرودوي والبرودوي شنو هما المبيعات رقم 7 هما لي برودوي وشنو هما لي برودوي هما المبيعات رقم 6 شنو هو شارج ولي شارج شنو هما من المشتريات اذا هاد الهضره مثلا اللي قالت انا شريت شوف شريت 10 ديال البيسيات ب 2000 درهم مثلا ما شريتهمش بالفاكتوره ما نقدرش ندخلهم انا شوف جيت بعت الخدمه دخلوا عندنا مثلا نشري واحد اخر عندنا باغ اكزومبل دخلنا نقولوا حنا مثلا واحد لي فونت ندير فونت سيرفيس كنبيعوا الخدمات الخدمه ما كنبيعوش بيان توشابل كنبيعوا خدمه دونك درنا فونت ديال الفورماسيون سيرفيس هي فورماسيون تكوين قالوا عندنا مثلا 10 ديال الناس خلصنا فيهم مثلا واحد 15000 درهم هاد 15000 درهم حيدنا منها الخلاص ديال الاساسيه حيدنا منها الكرا حيدنا منه وما حيدناش منها الجهاز ديال الماتيريال باش شرينا السلعه هذا اللي واخا وما بين الاساسيه والكرا خسرنا واحد 7000 درهم ياك شحال بقات لينا دونك عندنا 7000 درهم نقول واحد 8000 درهم اللي بقات لينا مثلا 8000 درهم تمشي وخلينا بس ما داخلينش اذا اش غيخرج ليا في الاخر غيخرج ليا انني رابحه بزاف ولا خرج ليا رابحه بزاف خاصني نخلص الدم بزاف ومنين غنخلص انا ما عنديش كيفاش انني راه اشنو شريت دابا هادو 10 هادو ولا المصاريف هادو كيتسمى شارج اكستير شارج ديفير دونك مصاريف مختلفه منها الكراء منها كنا الالكتريسيتي منها لو منها التليفون هاد المصاريف كامله حسبتها انا ب 7000 درهم 140000 ريال ولكن انا راه عندي 1.5 مليون اللي دخلت ديك 1.5 مليون غنقولوا تشد لي 5000 درهم ديال الربح 60000 ريال فين مشى 6000 درهم بقات لي واحد 8000 درهم 160 60000 ريال فين مشى بس شريتهم وما دخلت لهمش هنا انني اشهر ماتيريال مثلا انفورماتيك ما دخلتهاش علاش ما دخلتهاش خاصني ما عنديش الفاكتور ديالها واخا بغيت ندخلها هنا خاصني يقول لي الدليل الا بالكونترول مثلا جاو الناس اللي مراقبين يقول تقول لي واخا انت كتقول انا دخلتي ايوا هنا درتي البيسي راه هي الدليل دابا شنو كنتي انت باش تدخلوا لا سيتي ديال لي فاكتور فاكتور درتي فاكتور كونت فاكتور اما هادو راه كيداروا مره في العام
كاين ما كتكون شي حاجه جديده عاد باش كتزاد كدار لا فيريفيكاسيون في الاخر السنه. هادو هما اللي كنديرو عليهم داك الجورنال اللي كنكتبو بحال هكا. هنا ديبي وهنا كريفي وهنا كذا. هذا هو هذا كيجينا يعني هذا كيتحول لهاد الكتابه بحال هكا. زافي كومبري دونك علاش كيقول لي الخص ليا راه دير المحاولات في هذا الشيء. تعرفي راسك علاش راه ماشي كتقال غير هكذا. شحال واحد كياخذ دار كيبغي يبروفيتي جاب صباغ بغى يدير ليه لا فاكتور مثلا بغى يعطيه الفاكتور غيقول لي شوف انا غنصبغ لك هذا المحل ب 10000 درهم والله بالي غيجي صباغ اخر يقول لي شوف عطيني 60000 ريال وغنصبغ ليه. انا دار شنو اللي غيدير ديال 10000 درهم ولا هو يلاه بالي اكيد ديال 60000 ريال ديال 3000 درهم ياك. ولكن فين كاين تما ما غياخذش عنده الفاكتوره. اذا باش هو ما غياخذش الفاكتوره يمشي عند الكونطور ويقول لي نقص لي شي حاجه اخرى باش بحال هذيك 60000 ريال غيرجعوها بواحد الطريقه غير دخل شي حاجه وما عطاش فيها الفاكتوره. دابا كومبري دونك علاش هما تيداروا هذوك ماشي كيداروا غير هكذا مي لا بلا باش دير المقاومه سي با فاسيل. حيت ملي كتكون انت ان سالاري شنو كتكون اجير كتخلص شهرين كتبدا تسنى الشهر امتى يجي باش غادي تخلص انت. المهم ديك البركه قليله ولا كثيره. باغ كونطخ ملي تكون عندك اون انتربريز او بلا سوسيتي راه كتبدا تسنى المصاريف في الاخر نهار 20 غتبدا تفكر خاص يتخلصوا لي زوفريير خاص يتخلص اللوكاسيون خاص يتخلص لو خلي ليكتريسيتي وخلي دي زوطر شارج اكستير غياخذوا لك انت معاهم. هذا هو علاش ملي كتمشي عند الكونطابل يقول لك خص لي هذيك ديال هذه القضيه هذا باش كتطلع كتخرج لك. انا مازال نقولش كلشي باغ كاينين دي غران انفستيسور راه هما يزون بروفيت كينقصوا هذوك راه باش كيدخلوا. المهم تيسرقوا ولا شنو راه منهم اللي خلقوا. دونك غناخذوا دابا اكزرسيس. دونك il y a application. Une entreprise individuelle, une entreprise individuelle. Une entreprise, d'accord? Une entreprise individuelle. ayant pour activité donc هذا حتى نصوروا نعطيكم غير هذا البرودكسيون نعطيكم غير لو دون اما نشرحها لكم ونعطيكم لي دون. دونك واحد المقاوله دونك فرديه مالها ayant pour activité la commercialisation دابا الكوميرس ديالهاش ديال لي ماتيريو دو كونستركسيون. دونك واحد المقاوله فرديه ملي تنقولوا مقاوله فرديه يعني ماشي سوسيتي فيها الشركاء فوالا كيتسمى اسوسي اونيك فوالا داكور هذاك ما عندوش في لو ستاتيو كينغاه بوحديتو. دونك فوالا عندنا دوك باش باغا دير شنو هو التخصص ديالها. دونك ايون بور اكتيفيتي لا كوميرسياليزاسيون ديال الماتيريال دو كونستركسيون باغا تكوميرسياليزي ديال الكوميرسيال في الماتيريال دو كونستركسيون البناء مواد البناء باغا تبيع وتشري في مواد البناء. Nous tirons les enregistrements suivants au début de l'exercice 2010. Donc voilà, début, de l'exercice 2010. بداية السنة ديال 2010. هذه هي لا دات هذه اش كتسمى دات دو كرياسيون. إنشاء صيدات لنا المقاولة الأول ديال 2010. Les comptes de situation. Je vais vous dire d'abord. Oui, les comptes de situation. Non, les comptes de situation. Là, il n'y a pas de chose. Les comptes de situation. Les comptes de situation. Je connais les comptes de situation. Je vais ça comme ça. Le bilan. Les comptes de situation هما les comptes de bilan هما الارقام اللي كنديروا في البيلان هو 1 2 3 4 5. Les comptes de situation présentent les soldes suivantes كيعطيونا les soldes présentent les soldes suivantes présente عاوتاني شوف présente ONT علاش ONT قلنا قلنا البارح هذه جات شي يوم علاش بدنا نبريزونطو لي كونط جامع لي كونط هما لي كونط بريزونط ماذا حيت هذاك لو فيرب بريزونطي كيف داير اف ديال الخليط كيكون لو فيرب بريزونطي
واش نديرو الفرونسي الحصه la semaine prochaine غنبداو الفرونسي. Je présente. كيفاش غنكتبو؟ Présente. Tu. Il ou bien elle. À la fin. La fin. EESE. هادو شنو هما؟ Les trois pronoms personnels singuliers. غنقولو nous. Nous présentons. ENS. Vous présentez. EZ. Il avec pluriel, avec S ou bien elle. نقولو ENT. كتقرا واخا كديرو ENT. كتقرا présentant. واخا ENT. هذا شنو هو؟ Le verbe de premier groupe au présent de l'indicatif. Le présent de l'indicatif au présent. Donc voilà, là je قلنا حنا راه كتكتب ENT ولكن كتقرا présent. Donc voilà, présente les soldes suivants. Les soldes suivants. On va le suivant ou le suivant? Suivant. Suivant, c'est pas suivante. Je suis suivante, les soldes, maintenant le solde masculin. Les soldes suivants. D'abord, on va voir les comptes de situation. Je n'ai pas compte. Je vous rappelle. Je vais vous compter. Je vais trop de choses, mais ça va être la première fois. غنمشيو par exemple البنكة. دابا البنكة كتسمي لينا واحد وخمسين واحد ديال الأرقام. هاد الربعة ديال الأرقام كيتسموا كون. علاش قلنا حنا هنا لي كون؟ ربعة ديال الأرقام كيتسموا كون حساب ياك. ملي كيكون رقم واحد دابا هاد الخمسة كتسمى كلاس. علاش قبيله ملي درت داك الطابلو قلت لكم كلاس 5 كلاس 4 كلاس 3. رقم واحد كيتسمى كلاس. جوج ديال الارقام كيتسماو روبريك. 3 ديال الارقام كيتسماو بوست. 4 ديال الارقام كيتسماو كونت. نتوما ديجا درتها معكم غير بوفوزو. دونك الا كان رقم غير رقم واحد عندنا غير رقم واحد كيتسمى كلاس. هادشي كامل كاين في هذاك لو بتي ليبر بلون كونتاكت. جوج ديال الارقام كيتسماو قلنا 5 كلاس. فوالا سي 13 غير. عندنا 51 سي روبريك. 514 514 بوست. 51 41 كتسمى كونت. هي اللي قلنا حنا لي كونت دو سيتوياسيون بريزونت لي سولد سويفون. دونك اول حاجه عندنا البنكه. شنو كتبوا لينا؟ عطاونا البنكه خمسه وداروا لينا بحال هكا اس دي. شنو كتسمي اس دي؟ هي سولد ديبيتور. الا عرفتوا ولا فهمتوا افون درنا لي هكا ياك كريدي. قلنا لك كتبنا هنا غنقولوا سولد ديبيتور وهنا هنا سولد كريديتور. شنو هي سولد دي؟ زعما حنا فلوس عندنا في البنكه ماشي فلوس كتسالنا. سولد ديبيتور بحال مثلا غنجيو نقولوا عندنا في البنكه 5000 درهم. غنجيو نكتب هنا سولد ديبيتور ايكال 5000 درهم. سولد ديبيتور 5000 درهم. هادي ما تدوخكمش. المهم حيت غادي نديروها البارتي ديالنا. البنكه سولد ديبيتور شحال؟ لاكاس كتبوا لينا فيها 15000 درهم. لاكاس 15000 درهم. كابيتال ا ديتيرميني. كابيتال ا ديتيرميني. غنحدوه علامة استفهام بحال البارح تاع الحصة لا ديرنيير. فوالا لونسيان دونك فوالا كابيتال ا ديتيرميني يعني غنحسبوه. Construction. Et puis elle. C P 35,000 درهم.
client